اذا السلام عليكم، وانا قاعد نرجع في l'historique تاع la page تاعي كالعاده. الفيديو هذا حبيت نديرو باش نقول لكم voilà، في le 29 مارس 2017 la publication راها قدامي sur l'ordinateur. واش قلت لكم؟ قلت لكم كانت الفيزا حلم، الان الموعد هو الحلم. باش نستنتجو؟ عندي 2 ans ولا اكثر من عامين من قلت لكم الفيزا دركا راها حلم في الوقت هذاك، لكن دركا rendez-vous لي ولا حلم. عدت عامين ونص وتقريبا وراه ولا لكم ال rendez-vous هو الحلم. la prochaine fois الكلام اللي نقولو انا ما رانيش نقولو هكذاك اضغاث احلام، كلام على النيه، راني نقول فيها على حسب حاجة راني نشوف فيها وحاجه راني H24 حاكم ستيلو قدام l'ordinateur ونشد فيها. يعني معاكم كالعادة مراد تاك. juste الفيديو هذا برك حبيت نوضح لكم في حاجة واحدة باللي voilà، ال rendez-vous راه ولا حلم.